لحد وين الان كان كاساس؟ مخيلتي شو يسوي؟ هيك. وين كان ما اقدر كاساس؟ اوقف بالاستوديو، هيك مسوي والاقوال الطب كلام شرف حاله حال الجمهور، كل شيء ما يسوي. وين كان لك شنو السالفه؟ قلت وين؟ كان دخلت لك اكو عده لقطه هسه راوك اياها من انتهى، هسه راوك اياها. خمس لاعبين من الاردن على خط الجزاء، بس ثلاث مدافعين عراقيين، الفريق انعزل ابو ادم، الفريق صار ما زال بالتكتيك الدفاعي على بالساحه. اي مو سوي رياض هم ما قال لك شيء، قال لك راح يجون عندنا أخطاء تناقش. دفاعية. يا هو نقول قال لك عندنا اكو اخطاء دفاعيه، عندنا أخطاء يعني سوي دفاعية. قربيه. ويا من يتناقش، لا تكف، ويا من يتناقش. ويا بس من. على كيفك يا دعم. انت رياض. احنا قاعدين قدام ناس، الله يخليك. اسمع اسمع. كابتن. انت عندك غير بس كابتن. واحد كابتن. يقول انا ربكم الاعلى. كابتن. انت عندك غير لا، بس واحد. اولين يعني هذا التشبيه. بشرفك استاذ رياض. هذا التشبيه. منو اللي يناقش؟ قل لي منو اللي يناقش؟ اقول لك. ابو ادم منو؟ اقول لك هذا التشبيه ها؟ يناقش. عندنا لجنه فنيه؟ يناقش. إيه؟ دقيقه. لا. انور جسام موجود؟ تريد تناقش؟ يتناقش؟ لا تريد. داود العزاوي موجود؟ تريد يناقش؟ ها؟ تريد إيه. يناقش؟ غانم عريبي مو لاعب كرة قدم، لاعب منتخب. ابو مثنى. ابو فلان. مثنى. إيه. زميل مهنتي واخويا يقدر وعزيزي يناقش وعلى كاساس؟ راسي، بس شغلته عضو يقدر اتحاد. يناقش كاساس؟ مو شغلته عضو يونس محمود. لو عضو لجنه فنيه يناقش. يونس محمود ما ولا يقدر ذول يناقش. اثنينهم. ما يقدر ذول يناقش. اثنينهم مو لجنه فنيه. لا، ذول أنا اعضاء اتحاد. أقول لك. ما لهم علاقه بالموضوع. اعضاء اتحاد، بس ما ينسلخ كونه لاعب لا تقول لي وممثل كونه. المنتخب. أخي لا تقول لي كونه، اكو لجنه فنيه بالاتحاد. كابتن، اخ رياض، احنا حتى نطلع بشيء غير مفيد. كاتحاد ما راح انت نطلع بشيء. مجلساتك، هذا اللي حصل في بطوله اسيا تعتبروه اخفاق لو شيء طبيعي؟ هذا مستوانا. طبيعي. ها؟ طبيعي جدا. لا. طبيعي. طبيعي. أخ المنتخب طالب. طبيعي المنتخب إذا أكو العراقي خزي. الآن.